مع كل مشاهدين في كل مكان وخلونا في هذا التغرير نشاهد كردفان نفحة دعاش هدير ومطر تتنسم كردفان هذه الأيام نفحة دعاش ورائحة المطر التي تهب على وديانها وفرقانها وقرها بشرا بمقدم الخريف ووداع شهور المحل والعناء في فصل الصيف القاسي خاصة في شمالها شبه الصحراوي تتشكل سلسلة من السحب المتنوعة تحمل في جوفها حياة للأرض ومن عليها يتفاءل الأهل هنا في كردفان ببواكير السحب ويسمونها أمبشار وعند طلة أمبشار تبدأ استعدادات الزراعة وإصلاح المساكن وتحديد مواقع الهطول وهي دائما تبدأ من الجنوب وتتدري نحو الشمال وفي ذلك يقولون الخريف اللي من بشاير بين يحتفي الناس هنا أي محتفى بمقدم الخريف ولا تخلو أشعرهم وأغنياتهم من الحنين إليه إذا انقضى فصله والترحيب به إذا حل في ديارهم البرق والرعد والدعاش مفردات تتشكل منها القصيدة عند شعراء البادية في كردفان وبرق الصعيد يحسب لديهم من نذر الخريف الروي والقبل خريفه هطال أما سحب الركام الأبيض والهرع المتحرك الذي يتجلى عند الصباح الباكر فيسمى أمرويغ ويدل على واحدة من العين وهي مرحلة من مراحل الهطول ولكل عينة مسمى منها البطين والطرف والنتر وغيرها الخريف في بواد كردفان له طعم ونكهة ومذاق فالقبائل المتنقلة الأبالة والبقارة يبدؤون رحلة النشوق والمسير من جنوبها إلى شمالها مع بداية فصل الخريف وهم أهل كرم وحفاوة يتفاخرون بها وهي جزء من إرثهم الذي يوصفون به تعد البادية في كردفان وجبة شهية للعين رمالها الذهبية والخضرة التي تكسوها ووديانها التي تدب فيها الحياة مع أول هطول للأمطار تشكل لوحة طبيعية مزدانة بجمال آسر تصبح المناطق الرملية في شمال كردفان مقصداً لرعاة الماشية في الفترة من شهر يونيو إلى بداية أكتوبر من كل عام وبمقدمهم تنتعش الأسواق بالمنتجات الزراعية وتجارة المواشي وتستغل فترة الخريف في عقد الزيجات وإقامة الأفراح وتنشط حركة المواشي في مراعي واسعة الرحبة تعد مجار الوديان والخيران في فصل الخريف قبلة لأهل المدن يقضون فيها لحظات من الراحة فيما يسمى بالرحل في أيام العطلات وكل زائر لكردفان لا يمحي من زاكرته جمال الطبيعة ونقاء أجوائها ورائحة الدعاش المعبق بشذا أزهار العرديب والتبلدي والجوغان والقديم لذا كثيرا ما ترتبط قصيدة الغزل عند شعرائها بوصف الطبيعة التي تنزل بها المحبوبة في رحلة النشوق والدمر وبعد طلة البشائر لخريف هذا العام تعيش كردفان اليوم نفرة ملؤها الفرح والسرور لاستقبال الزائر الكريم فدائما غيابه يطول مخلفا وراءه ذكريات حبيبة يعيش الناس عليها شهورا من الانتظار لمقدمه